عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم سهيل فلوكس او لا ام ال فلوكس. مرحبا بكم، سميوها كما بغيتو. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ودوزتوا احسن نهار وتكونوا في افضل الاحوال. وكنشكركم اللي دخلتوا تتفرجوا في هذا الفيديو هذا الجديد. بالنسبة للناس اللي كتفرج فيا وهي déjà عندي في القناه، ما تنساوش الزر تاع like وشي commentaire يكون زوين. وبالنسبة اللي كيتفرج فيا دابا ومازال ما مشتركش، اشترك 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 وطا دابا على البوطونه الحمراء وفعل زر الجرس. نعماس غتلقى بزاف ديال ما يتشاف في القناه، وان شاء الله غادي نلونسو بزاف حوايج. بالنسبة للناس الجداد يقدروا يهبطوا les vidéos لتحت، راه غتلقاو شي معلومات زوينين غادي يفيدوكم بزاف بزاف، غير هبطوا واكتشفوهم بوحدكم. المهم نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. قبل ما تبداو هذا الفيديو كما قلت لكم ديروا واحد ال like، خليو واحد ال commentaire. ان شاء الله اليوم غادي نمونطي لكم بال PC. هذه مده طويلة ما مونطيتش بال PC، désolé على الصوت، désolé. هذا شحال ما مونطيت لكمش بال PC، كنمونطي لكم غير بالتليفون، حيت ال PC الصراحة كيعكسني باش نكونوا واقعيين، باش تمونطي بال PC وتاكسبورتي وتطلع ودير ودير. المهم اليوم كما قريتوا في العنوان وفي التصويره، الموضوع كيتعلق بالمغاربه والجزائريين و بزاف ديال العرب. جيت نوجه لكم واحد التحية كبيرة كبيرة بزاف على ال support ديالكم لهاد القناه، وبالاخص الفيديو السابق اللي هو هذا اللي لحتو هنايا. هذا الفيديو هذا دغيا المشاهدات طلعوا فيه، les likes طلعوا فيه. كنشكركم بزاف على ال support ديالكم. فاش كندخل الاودينسيا كنشوف شكون هما الناس، من هاد الناس هادو اللي دخلوا يتفرجوا فيا وهذاك ال support كامل، كنلقاهم المغاربة، الجزائريين، توانسة، ليبيين، مهم العرب بصفة عامة. كنلقى الناس من الولايات المتحدة الامريكية، من كندا، من الالمان، طاليان، la France. انا غادي نخلي لكم داكشي كامل بالتوثيق. ها هو هنا كما كتشوفوا، ها هو هنايا المغرب، اسبانيا، فرنسا، الجزائر، المانيا، الولايات المتحدة الامريكية، ايطاليا، بايس باخو، بلجيكا، كندا و باكستان. المهم الخوت، هاد الناس كاملين اللي كيدعموا هاد القناة، هادو اللي وريتهم لكم دابا اللي كيدعموا القناة بصفة عامة، ماشي بالضروري بداك الفيديو، بصفة عامة. كنشكركم فين ما كنتو في جميع انحاء العالم، اللي كاينين في اوروبا، اللي كاينين في اسيا، اللي كاينين في امريكا، في كندا، في امريكا اللاتينية، في المغرب. كنشكركم على ال support ديالكم اللي داير معنا في هاد القناة هادي، وان شاء الله غادي يكون ما احسن. كنوجه لكم التحية والرسالة ديالي، كنتمنى توصلكم واحد بواحد. بالنسبة لاي واحد عندي في القناة كنتمنى توصلوا. تحياتي لجميع خوتنا العرب فين ما كانوا، المغاربة فين ما كانوا. لو كان ماشي نتوما ما غاديش تكون هذه القناة طالعه، ما غاديش يكونوا هاد الفيديو طالعين، ما غاديش نكون انا، بزاف ديال الحوايج. OK، وبالنسبة جيت عاوتاني كنقول لكم باللي نسبه المشاهدات اللي كنشوفهم عندي في les vidéos، لقيت باللي الناس اللي ما مشتركينش اكثر من الناس اللي مشتركين. هاي غطلع لكم واحد التصويره هنايا، الناس اللي ما مشتركينش في القناة كيتفرجوا اكثر من اللي مشتركين. نتمنى يوليو يتفرجوا حتى الناس اللي مشتركين وما يتفرجوش غير الاخرين، يعني كاملين تفرجوا هذه القناة ديالكم كاملين، باش كاملين تاخذوا الراحة ديالكم فيها وانتم كتفرجوا مع ولادكم ولا مع عائلتكم، je sais pas. المهم دابا بقات لي واحد اللعيبة اخرى غادي نقول لكم دابا في الاودينسيا عاوتانيك، شكون اللي كيتفرجوا بزاف، واش الرجال ولا النساء، وشحال ديال l'âge. بالنسبة للعمر، بالنسبة لشكون اللي كيتفرجوا فيها في الجنس، النساء 20% والدراري الرجال 79%. OK، وبالنسبة للاعمار ما بين 18 عام، 18 عام و 64 عام، ما بين 18 عام و 64 عام، هادو كاملين كيتفرجوا في القناة تاع سهيل فلوكس مدريد مغربي في اسبانيا. كنقول لكم شكرا وكنوجه لكم اكبر تحية حيت راكم سيبورتيني في هاد القناة. كما قلت لكم ولولاكم نتوما ما كناش غادي نكونوا، وما كنتش غادي نكون انا كاع حنا. وبغيت نطلب منكم واحد الطلب اللي هو بسيط بسيط وبسيط بزاف، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، عافاكم نوصلوا 4K. وعلاش لا اللي ما نوصلوش ل5 و6؟ بغيت اي واحد فيكم ينشر هذا الفيديو هذا لصحابو، العائلة ديالو، اي واحد يدير abonner. بغينا les abonnés، عدد les abonnés تزادو، حيت بال support تاع les abonnés هكا غادي نقدروا نبانو عند ناس اخرين اللي ما يعرفوناش. دابا كتلقى بنادم هنا في l'Europe ولا في المغرب ولا في الدول العربية ولا في امريكان، انه الا ما كانش كيعرفك غادي يولي كيعرفك. علاش؟ حيت les vidéos ديالك غادي يطلعوا لعندو، غادي يكون هو جالس هكا كيبقى في اليوتيوب ديالو بطبيعة الحال، غادي يخرج له القناة تاع سهيل ام ال فلوكس. علاش؟ باش كتطلع القناه، كتطلع ب les abonnés وكتطلع ب les j'aime. عاوتاني شي فيديو من دير لها بزاف تاع les j'aime ولا هذيك، كيولي كيطلع الناس اخرين وكيجيو كيتعرفوا عليك ناس اخرين. بحال انا كيفاش بنادم يقدر يتفرج فيا انايا من باكستان ولا من الهند ولا من كندا ولا شي حاجه، راه طلع لهم الفيديو ديالي. بالنسبة ل 4 K ما بقاتناش ليها بزاف، رحنا 3849. المهم نساو 3849، ما بقى والو على 4 K، نوصلوها، راكم تقدروا توصلوها 4 K. صافي، هادشي اللي كنطلب منكم غير اننا نوصلوها 4 K ولا 5. المهم اللي قدرتوا عليه، اللي عنده شي Gmail ولا شي حاجة باغي يدير به abonner، ديروا به abonner، غير مهم يطلعوا لي. صافي، هذا ما كان. وهكا نبدي نبارطاجي معكم بزاف حوايج، بزاف تاع les expériences، بزاف ديال المعلومات، بزاف ديال les story time، ندير لكم خرجات، ندير لكم سفريات، ندير لكم بزاف حوايج. انا محتاج غير الدعم وال support ديالكم. فاش غادي نشوف داك الشيء راه بطبيعة الحال انا غادي نعطيكم كما نتوما غتعطوني، انا غادي نعطيكم. ولكن الا شفت ال support وشفت الحوايج ناقصه، ابقى نقول علاش غادي نمونطي، علاش غادي نصور، علاش غادي نعذب راسي، علاش وعلاش وعلاش وعلاش، والتساؤل غادي. وصافي الخوت، كان هذا هو الفيديو. كما قلت لكم، شكرا على ال support ديالكم على الفيديو اللي فات، الصراحة بهرتوني بزاف. دغيا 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 les likes، les j'aime، les commentaires، واحد مور واحد مور واحد مور واحد بقاو كيدخلوا. راه هذاك الفيديو عاوتاني حتى هو من دخلت فيه او غادي نولي ندخل فيه دابا، لقيت عاوتاني الناس تفرجوا فيا من جميع انحاء العالم. بقيت كنقول عاوتاني هادو فين عرفوني. نتمنى ان شاء الله هاد العائلة ديالنا تزيد تكبر وتزيد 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 وتزيد. ها في داك الفيديو دابا اللي راني داخل فيه، هذا اللي درتو هاد المرة اللي لوحتو لكم تاع اخر واحد تاع الذهاب ديالي الزيارة للمغرب. غادي نقول لكم الناس اللي تفرجوا فيه منين عندكم: من المغرب، اسبانيا، فرنسا، الالمان، l'Italie، Estados Unidos، الخيريا، الجزائر، País Bajo، بلجيكا، كندا، باكستان، شنو الاخر، وسويدن. نتمنى لكم الخير كاملين، وكنتمنى الله يسعدكم في حياتكم كاملين كما كتسيبورتيو هاد القناه. بغيت ربي تا هو يعاونكم في اي حاجة ويحقق لكم اي حاجه. اللي كيقرا، اللي كيخدم، الله يسهل عليه. اللي عنده شي حاجة في خاطرو باغي يديرها حتى هو، الله يسهل عليه. وراكم الصراحة عزاز عليا كاملين. لو كان ماشي نتوما لو كان راني حيدت هاد القناة شحال هذا. انا حيت انا كنت شحال هذا كنفكر نمسحها، انا فتحتها في 2019، كان support بزاف. ونعقل في 2019 كنت كندير les lives، وراه باقي les preuves. كنت كندير les lives بزاف، كانوا كيدخلوا 20، 30، 40، 50 واحد، تبلبيله، كلشي كيهضر، كنبلبلوها تما، كنا محيحين، كانوا les j'aime محركين، كانوا les commentaires. غير كتلوح الفيديو ما يزقاش التليفون ب les notifications تاع الاخر. ما هذيك الوقيته بداو كيبانوا شي اشخاص ماشي normal شوية في يوتيوب، بدا الناس كيعجبهم داك التسطيه ديال دوك الناس. قلنا ما عندنا ما غنديرو حنا، ما غاديش نهودو المستوى ديالنا، نطيحو ديال المستوى ديالنا باش نتشبهوا بناس اخرين كيديروا شي مستوى، كيديروا شي محتوى غير لائق ما عنده حتى شي افاده. ولكن كاين اللي كيصيب راحته عاوتاني في داك التخربيق، كيقول لك اللهم نتفرج داك الشيء احسن ما انا نتفرج في واحد كيدير les vlogs، نتفرج في واحد كيعطي المعلومات، نتفرج في واحد كيدير القرايه، نتفرج ونتفرج ونتفرج. كيقول لك اللهم نتفرج في التخربيق وفي التفيش وداك الشيء احسن لي ما نتفرج في شي حاجة معقوله. والاذواق لا تناقش، كلها وحريته، كل واحد فاش كيعجبو يتفرج. وحقا بالنسبة بغيت نوصل واحد ال message بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، على ود هذا الاعلام هذا بزاف ديال الناس كيقدروا كينتقدوه، كيقول لك حكا انت كتدعمهم كتعاونهم. شوف، امريكا ماشي غير انا، الرام ديال البشر، حنا ماشي كنبغيوها على السياسة ديالها ولا قانونها ولا شكون اللي كيحكمها ولا شكون، حنا ماشي شغلنا بداك الشيء. حنا امريكا كنبغيوها كبلاد، كالثقافه ديال الشعب الامريكي، ديك الثقافة اللي شفناها في الافلام ديال الغرب ديال شحال هذا، ملي كنا كنتفرجوا في الافلام تاع امريكان، افلام الرعب، افلام ديال اللي كانوا في تكساس، في كاليفورنيا، الكوبوي، الثقافة ديالهم، المناظر، دوك الويدان اللي عندهم، الجبال اللي عندهم. هذاك الشيء علاش كنبغيو امريكا كأرض كيفاش دايرة، هذاك العالم اللي فيها شي مناظر خياليين، باش بنادم ما يمشيش بداك المنظور حكا راك كدعمهم. ما كايناش قضية راك كدعمهم. كنبغيو امريكا، لا انا ولا بزاف تاع الناس، كبلاصه كتعجبك. كيما شي واحد يجي ويقول لك انا خويا كتعجبني سويسرا، الخضوره، الطبيعه، الجبال، البقر، الشتاء، الضباب، كل واحد وشنو كيعجبو. يعني من يقول لك شي واحد راني كنبغي شي بلاد، ماشي كيهضر على السياسة ولا كيهضر على شكون حاكمها ولا كيفاش محكومة ولا راك كدعمهم، لا، كنقول لكم كبلاد، كأرض تاع الله دايرها انت كتعجبك. وراه ما كاينش اللي ما كيعجبوش الحلم الامريكي، يشوف هذاك ال vibe تاع ميريكان، ديك السياسة ديالهم، دوك الطوبيسات الصفر ديال ال high school، ديال الافلام اللي كنا كنتفرجوا لهم وحنايا صغار. هذيك البلاصة زعما الصراحة فيها شي مناظر لا يقاوم العين انه تتفرج فيها. وصافي هذا ما كان، غدا غير message صغير واحد بين قوسين سديتها باش الناس ما يديوش عليها فكرة غلطه، يقول لك لا حكا راه كدعمهم وهما كيدعموا دوك خوتنا ومنا ومنا. انا قلت لكم انا امريكان كتعجبني كدوله، الافلام اللي عشناهم في الصغور والمناظر والطبيعة والثقافة الامريكيه، يعني ما عندنا حتى شي علاقة بداك الشيء كيفاش تاع شكون حاكم وشكون ما حاكمش. صافي بين قوسين وسديناهم. يا الخوت ما نطولش عليكم في الفيديو، راه دابا 10 دقائق صافي. نخليكم دابا تهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش وصلونا 4 ولا 5 ولا شحال ما، ولكن خصنا ضروري نكملوا ديك 4 K و les j'aime. وكما قلت لكم تحياتي للعرب والمغاربة ولاي واحد كيتفرج فينا من جميع انحاء العالم، من القنت حتى للقنت. وصافي هذا ما كان، peace ليكم، نهاركم مبروك، وتهلاو ليا في راسكم وتهلاو في والديكم، و peace ليكم. يلا الله يعاونكم اخوتي.